عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 496. ونحن في محور عدم التفضيل بين الأنبياء، وفي الحلقة الثالثة من هذا المحور، وفيها نكمل ما سبق. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول: ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض واتينا داود زبورا، الآية 55 من سورة الإسراء. برضو التفضيل هنا لله جل وعلا وحده، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. وبعدين يذكر داود واتينا داود زبورا، وطبعا داود ذكر قبل هذا بحكاية تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. وداود عليه السلام مدح كثيرا، وخصوصا في سورة داود في سورة صاد. وربنا سبحانه وتعالى ذكر بقى في سورة سبأ وغيرها أنه يعني أوتي ملكا عظيما، وأوتي معجزات أو آيات، هو ابن سليمان. لكن القضية الأساسية: هل ربنا ذكر أن نبي بالأنبياء أحسن من نبي آخر؟ طبعا من حق جل وعلا أن نقول هذا، لأنه هو خالق الأنبياء جميعا. يعني نحاول نشوف هذا في القرآن الكريم. احنا هنلاقي أن ربنا سبحانه وتعالى مدح بعض الأنبياء مدحا عاليا، ونستشهد بما قاله جل وعلا في إبراهيم عليه السلام. يعني إبراهيم عليه السلام ربنا سبحانه وتعالى وصفه في سورة النمل، قال: وإبراهيم الذي وفى. يعني أدخله الله جل وعلا في اختبارات شديدة ونجح فيها. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، يعني بأوامر، فأتمهن، نجح 100%. والمدح في إبراهيم جاء كثيرا في سورة البقرة بالذات، يعني وجاء في أواخر سورة النحل. يعني يكفي قوله سبحانه وتعالى في سورة النحل: إن إبراهيم كان أمة، يعني كان وحده كده، فيه فضائل لأمة من الناس، لمجموعة من الناس، لمجموعة كبيرة من الناس. كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وفي الآخرة وأنه في الآخرة لمن الصالحين، ثم حن لك أن نتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إبراهيم عليه السلام هو على حسب ما نعرف من القرآن الكريم هو النبي الوحيد الذي وصفه الله سبحانه وتعالى أنه ما كان من المشركين. يعني لم يقع في الشرك وهو صغير خالص، لأن يعني ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. يعني ربنا آتاه الرشد بتاعه من قبل وهو صغير، وابتدى يسأل إيه الكواكب، إيه النجوم، إيه الشمس، وقال يعني إن وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا، وحجه قومه إلى آخر الآيات. وابتدى يكسر الأصنام ورموه في النار، ولقي الأذى من أبيه ومن قومه. وبعد كده هاجر وراح، وربنا ابتلاه بحكاية لما جه وخلف اسماعيل اول ولد له. ربنا سبحانه وتعالى يعني اختبروا بانه يعني يذهب بابنه الطفل الوليد وبزوجته الى مكة ليقيم دعائم البيت ويبتعد عن ابنه الوحيد. وبعد كده اختبار الرؤيا انه يذبح ابنه. دخل في اختبارات كثيرة ونجح فيها. ابراهيم عليه السلام ربنا ما قالش في كتابه الكريم مع كل هذا المدح انه افضل من غيره، وربنا مدحه بس. ومدحه ليه؟ لانه هو مات وانتهى وتحددت درجته خلاص. لكن حين كان ينزل القرآن كان النبي محمد حيا، كان عايش، فالقرآن يتحدث عن أنبياء ماتوا. من ضمن ذلك أيضا موسى عليه السلام. يعني موسى عليه السلام ربنا سبحانه وتعالى يقول عنه ويخاطبه: والقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. يا سلام، ولتصنع على عيني.
وقول برضه في سورة طه: واصطنعتك لنفسي. آه حاجة ربنا سبحانه وتعالى يقول عنه في سورة مريم: واذكر كتاب موسى انه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الايمن وقربناه نجيا. قربناه نجيا، زي ما ربنا قال عن ابراهيم: واتخذ الله ابراهيم خليلا. قال عن موسى انه كلمه تكليما، وقال: وقربناه نجيا، نناجيه، نكلمه، كلمه تكليما. وعشان خاطر ربنا بعت معاه اخاه هارون رسولا وزيرا. ده تفضيل هائل، هائل، هائل جدا. هل معنى كده ان ربنا سبحانه وتعالى قال ان موسى افضل من غيره؟ لا. لما ربنا سبحانه وتعالى يعني يمدح داود عليه السلام ويقول لك: اصبر على ما يقول واذكر عبدنا داود ذا الايدي انه اواب، ان سخرنا الجبال معه وسبحنا بالعشي والاشراق والطير محشوره كل له اواب وشددنا ملكه واتيناه الحكمه وفصل الخطاب. ده كله مدح. فاذا الله سبحانه وتعالى مدح انبياء كثيرين، لكن لم يقل ان هذا النبي افضل من ذاك النبي، ولا فضلنا بعض النبيين على بعض. قال لك: تلك الرسل فضلنا بعضهم. قال بعض، ما قالش نبي. لكن كفر المحمديين يجي يقول لك مع ان الموضوعات دي كلها ليس فيها ذكر لمحمد عليه السلام، لكن يقول لك: لا، ده ربنا فضل محمد على الانبياء السابقين. طب فين؟ اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرانيه في قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.